رمضان بطعم زمان على قناة قراء زمان. إذاعة القرآن الكريم من القاهرة. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حول فلسفة الصوم في الإسلام يحدثنا فضيلة الشيخ محمد الغزالي. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، إن بشائر الموسم الكبير، موسم العبادة والتقوى، تهب علينا وتستروحها قلوبنا. وإن كان المرء يتساءل ما أسرع ما عادت الأيام ورجعت الذكريات، إن قطار الزمن يجري بسرعة غريبة، إنه لا يتوقف في محطة أبدا، إنه دائب الحركة ليلا ونهارا. وإذا ألقى الإنسان نظرة خلفه، إن كان قد بلغ 20 أو 30 أو 40 أو 50 أو أكثر أو أقل، فإنه يشعر أن الأيام التي عاشها والليالي التي قضاها قد تداخل بعضها في البعض، وأصبحت كتلة واحدة منكمشة مبهمة، لا يدري بالضبط إلا أنها أصبحت ماضيا تركه خلفه ولن يعود. الإحساس بالزمن غريب، لأن الناس يوم يلقون ربهم سيشعرون بأن الأعمار كلها وقد أصبحت ماضية انكمشت وتداخلت أجزاؤها بعضها في البعض الآخر، وأصبحت شيئا قليلا. قال: كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا: لبثنا يوما أو بعض يوم، فاسأل العادين. قال: إن لبثتم إلا قليلا، لو أنكم كنتم تعلمون. تكرر هذا المعنى في القرآن، فهو يتحدث جل شأنه في كتابه عن الساعة، يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. والواقع أن الإنسان يبقى على ظهر الأرض مدة طويلة، الطفل فيها يشب والشاب فيها يشيخ، ومع ذلك فالمرء ينظر إلى عمره الذي خلفه فلا يجد إلا أن هذا الماضي الطويل قد أصبح هذه الكتلة المنكمشة من زمن مبهم لا يدرى أوله ولا آخره. ولكن الإنسان الذي لا يدري ما كان يجب أن يعلم أن الله يسجل عليه كل ما كان. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. نرجو أن ننتفع من الزمن الذي هو رأس مالنا، هو هبة القدر الأعلى لنا. إنه لا يحايد،
هو إما صديق وإما عدو، صديق إن انتفعت به، وعدو إن أهملته وأضعته. ورمضان يجيء ولا نتحدث عنه طويلا، إنما نريد أن نتحدث عن فلسفة الإسلام في العلاقة بين الروح والجسد لمناسبة صيام المسلمين في رمضان. فإن هذا الصيام في حقيقته ترويض للغرائز البشرية العاتية، فليس هناك أعتى من غريزة البطن التي تطلب الأكل باستمرار، وليس هناك أعتى من غريزة الجنس التي تريد أن تنفس عن تطلعها باستمرار. والبشرية قد تنكب نكبة قاصمة إذا هي لم تحسن تحديد موقفها من كلا الأمرين. والمتأمل في سير القافلة الإنسانية يجد أن هناك فلسفتين استطاعتا أن تسيطرا على جماهير كثيفة من الناس. فلسفة مادية موغلة في المادة، وفلسفة روحية موغلة في الروح. فأما الموغلون في الفكر المادي فإنهم يعيشون ليومهم الحاضر ويطلقون العنان لغرائزهم، فما تقف عند حد. ومن هنا فإن القرآن هدد هؤلاء: ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. إنهم في هذه الدنيا فارغ البال، يجرون وراء نزواتهم ويقطعون الطريق إليها في خفة، لكنهم يوم القيامة يدفعون ثمن هذا مرارة يشعرون بغصتها في حلوقهم، ويقال لهم: ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. هذه فلسفة مادية. هناك فلسفة روحية قامت على الرهبنة، ورأت أن من عبادة الله كبت الغريزة الجنسية وسحق نوازعها، واعتبار القرب من الله على أساس أن يميت المرء في بدنه نوازع التطلع إلى الجنس الآخر، وأن يحيا بذلك رجلا كان أو امرأة. صالح الإسلام بين الروح والجسد، فقال عليه الصلاة والسلام وهو يحافظ على جسده: اللهم إني أعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع. وقال وهو يحافظ على روحه: وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئست البطانة. وقال فيما صح عنه: اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. وصلى الله على محمد وآله. أيها الإخوة المؤمنون، حول فلسفة الصوم في الإسلام حدثنا فضيلة الشيخ محمد الغزالي. لكم تحيات السيد صالح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.